وش الخوت، مرحبا بكم في حلقة جديدة و plan جديد على قناة رازو. الحلقة ديال اليوم غادي نهضروا على الناس اللي بغاو يفتحوا compte في باي بال، كيفاش تفتح الخطوات من A حتى ل Z وباسهل طريقه. فالناس اللي اول مرة كتشوف هاد la chaîne، هبط t'abonner معنا وفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد، وخلي معاك شي like وشي commentaire، ونتلاقاو مور ال intro. فمورا ما كتدخل الرابط اللي مخلي لك في اول commentaire ولا في صندوق الوصف، ولا انك تمشي تدخل جوجل direct وتكتب باي بال، غادي تطلع لك هاد الواجهة هادي فحال هكا. غتكليكي على هاد باي بال هادي الاولى. المهم كتطلع لك هاد الواجهة هادي فحال هكا، كتورك على هاد money هادي اللي هنايا، تهبط هنا تدير تسجيل الاشتراك. هنا كيطلعوا لك واش بغيتي دير حساب شخصي ولا حساب تجاري. المهم حنا غنخدموا على حساب شخصي. حساب تجاري يمكن لك دير مثلا بغيتي مثلا كان عندك شي مقاولة، شي شركة، شي حاجة فحال هكا، يمكن لك مثلا بغيتي تخلص العمال ديالك، بغيتي شي حاجة فحال هكا، يمكن لك دير تجاري. هنا غتدخل البريد الالكتروني ديالك. دير التالي. هنا كيطلبوا منك النمرة ديالك غادي تدخلها. هنا غتورك على انا انسان. هنا غدير كلمة المرور، ال mot de passe ديالك لل compte ديالك. دير التالي. هنا كيطلبوا منك المعلومات ديالك، السمية، سميتو الاسم العائلي، نوع سميتو البطاقة، رقم البطاقة ديال الهوية ديالك، تاريخ ازدياد. المهم كتدخل هاد المعلومات هادو غادي ندخلهم. مورا ما كتدخل المعلومات ديالك الشخصية كدير التالي. هنا كدير العنوان ديالك اللي ساكن فيه. المهم كطلع لك هاد الواجهة هادي فحال هكا، كدير ليس الان. كتسنى شوية باش تعطيك. فهاد الصفحة هادي اللي كطلع لكم كتدخلوا المعلومات ديال البطاقة ديالكم ديال carte bancaire. المهم كتدخلوا رقم بطاقة الانتماء او السحب. هاد الرقم هذا تلقاوه في الواجهة ديال البطاقة، راه المهم عارفينه. والنوع ديال البطاقة واش فيزا ولا ماستر كارد ولا امريكان اكسبريس ولا ديسكوفر، المهم على حساب انت النوع ديال البطاقة اللي عندك. وهنا رمز الحماية صافي، وكدير ربط البطاقة. المهم انا ما غاديش ندخلها حيت عندي compte اخر، هذه غير تجربه معكم باش تعرفوا كيفاش تفتحوا صافي. المهم انا ندوز ليس الان، وكاين نتوما مورا ما تدخلوا المعلومات غادي ديروا رابط. وهكذا يكون تفتح لينا ال compte ديالنا في باي بال. ويمكن لك تضيف بطاقة للتسوق عالميا، تضيفها من هنايا. المهم شحال من حاجة كاين هنا، شحال من خاصية راه مزيانة. المهم هنايا لتحت الناس اللي كانوا باقي ما ضافوش هي اضافة بطاقة او حساب بنكي، غتضيفها من هنايا من التحت. المهم ال compte راه خدام، كلشي هو هذاك. فحتى لهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة ديالنا. الناس اللي عجبهم ال plan خلي معاك شي like وشي commentaire وتهلاو.